اكو جروح تصير هنا، يا ريتها هنا تقدر تداويها، مرات لا، تصير هنا هنا. يقول العلم لابد ان تسحب هذا الخزين، لان الخزين راح يصير مخيف، راح يغير شخصيتك كلها. واكو ناس انتم تعرفوهم تغيروا من وراء حادث صار لهم، تغيروا لان خلوا الخزين يبقى بداخلهم. كيف اطلع هذا الخزين؟ يقول تحدث مع نفسك، احكي ويا نفسك. انا اليوم هيك صار وياي، فلان هيك اذاني وحكى علي، فلانه هيك اذتني وحكت. راح يسحب شكو بقايا للجروح في داخلك، لان انا ما اقدر افتح دماغك واطلع القروح، ولا اقدر افتح صدرك واطلع القروح. العلم يقول تكلم.